السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कुरान करीम में لقد وجه الله تعالى المؤمنين إلى التضحيات المالية في عدة آيات في القرآن الكريم، منها قوله تعالى: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. ثم ذكر تعالى إلى جانب ذلك علامة المؤمنين فقال: وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. فما أسعد الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله واضعين هذا الأمر في الحسبان. وبفضل الله تعالى ليس اليوم على وجه الأرض من ينفق لنيل رضا الله تعالى سوى الأحمديين. قد يكون في العالم أناس ينفقون لنيل رضا الله تعالى بقدر وسعهم، ولكن من حيث الجماعة فالجماعة الإسلامية الأحمدية هي الوحيدة التي ينفق أفرادها لنيل رضا الله تعالى لمساعدة الفقراء والمحتاجين ولنشر دين الله تعالى وتقديم صورة الإسلام الحقيقية أمام العالم، وينفقون أموالهم ولو كان بهم خصاصة. الحق أن كل هذه الأموال التي تنفق سواء للمساعدة أو من أجل الدين إنما تنفق لنيل رضا الله تعالى، فليس لله حاجة لمال أحد،
فالإنفاق في سبيله يعني الإنفاق لمساعدة مخلوقاته ولنشر دينه تعالى. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يروي ذلك عن ربه تعالى أنه يقول: يا ابن آدم، أودع من كنزك عندي، لا حرق ولا غرق ولا سرق، أوفيكه أحوج ما تكون إليه. أقول: إن الأموال التي تنفقونها لنيل رضا الله تعالى بحسب أوامره لتحقيق بعض الأهداف هو ليس إنفاقا في الحقيقة، بل تجمع هذه الأموال في حسابكم عند الله تعالى، وسيعيدها تعالى إليكم حين تكونون بحاجة ماسة إليه. وورد في رواية أخرى ما معناه أن المنفقين في سبيل الله سيستظلون في ظل ما أنفقوا في سبيل الله تعالى. ولكن إلى جانب ذلك ذكر صلى الله عليه وسلم شرطا أيضا، وهو أن الله تعالى لا يحب مالا نجسا كسب بطرق غير شرعية، ولن يقبل عند الله إلا إذا أنفق في سبيل الله المال الطيب الذي كسبه المرء بعرق جبينه. لذا يجب أن نجعل نصب أعيننا دائما أن يكون مالنا طيبا. انظروا كيف كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يكسبون الأموال بعرق جبينهم لنيل رضا الله تعالى، ثم ينفقوها في سبيل الله تعالى ملبين دعوته صلى الله عليه وسلم ليتبرعوا ويتصدقوا بها. فقد جاء في رواية رواها أبو منصور الأنصاري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالصدقة، فما يجد أحدنا شيئا يتصدق به حتى ينطلق إلى السوق فيحمل على ظهره فيجيء بالمد فيعطيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. إني لأعرف اليوم رجلا له 100,000 ما كان له يومئذ درهم. المد وعاء لكيل الغلال، ويقارب كيلوغراما أو أقل بقليل. وقد جاء في رواية عن أبي بكر رضي الله عنه: أسلم أبو بكر يوم أسلم وله 40,000 درهم، وذلك بالإضافة إلى تجارته وعقاره، فعزم على أن ينفق جل ماله في سبيل الله، فظل ينفقه حتى لم يبق عنده إلا 500 درهم إلى الهجرة. لو قدرنا اليوم ثمن ذلك الدرهم الذهبي فلعل ثمن الدراهم المذكورة سيقارب 11 أو 12 مليون جنيه استرليني،
وهذا المبلغ أكثر من ميزانية جماعتنا لصندوق الوقف الجديد في العالم كله. هذه كانت أسوة الصحابة رضوان الله عليهم، فمن لم يملك مالا كسبه بعرق جبينه وتبرع به، وإن كان بقدر من ليم أو ما يشابه ذلك، ومن كانوا يملكون منهم أموالا أنفقوها في سبيل الله بسخاء ولم يخافوا الفقر. ثم نلاحظ الأمر نفسه في سيرة أصحاب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فنسمع قصص تضحيات مالية عظيمة قدمها الخليفة الأول رضي الله عنه، وقد ذكرها المسيح الموعود عليه السلام أيضا، كذلك الدكتور خليفة رشيد الدين الذي كان أبو السيدة أم ناصر، عندما سمع عن دعوة المسيح الموعود عليه السلام قال عفويا: الذي يدعي ادعاء عظيما مثل ذلك لا يمكن أن يكون كاذبا، وبايع فورا. ثم ظل سباقا في التضحيات المالية دائما. كان طبيبا مهنة وموظفا عند الحكومة ويكسب أموالا لا بأس بها، وكان ذو سعة مالية، وقد سجله المسيح الموعود عليه السلام ضمن حواريه 12. يقول الخليفة الثاني رضي الله عنه أنه كان سباقا في التضحيات المالية لدرجة أن المسيح الموعود عليه السلام شهد له وقال بأنه قدم تضحيات عظيمة لدرجة لم تعد له حاجة في تقديمها في المستقبل. باختصار، لقد قدم هؤلاء الناس تضحيات عظيمة، وعندما شهد له المسيح الموعود عليه السلام الشهادة المذكورة لم يتوقف عنها، بل استمر في تقديمها. عندما كانت القضية مرفوعة ضد المسيح الموعود عليه السلام في مدينة غورداسبور، ذكر عليه السلام للإخوة أن النفقات في ازدياد مستمر، مثل النفقات على القضية المرفوعة والنفقات في دار الضيافة، وذلك لأن دار الضيافة كانت جارية في غورداسبور بسبب وجود المسيح الموعود عليه السلام هنالك. كذلك كانت دار الضيافة الأخرى في قاديان جارية، فنظرا إلى نفقات دار الضيافة في مكانين طلب عليه السلام من الإخوة أن يتبرعوا، وقد صادف أن تلقى خليفة رشيد الدين راتبه الشهري في اليوم نفسه الذي علم أن المسيح الموعود عليه السلام طلب التبرعات من الإخوة، فأرسل إلى المسيح الموعود عليه السلام المبلغ كله، وكان 450 روبية، وكان مبلغا كبيرا يساوي 100,000 في هذه الأيام. قال له أحد أصدقائه: كان من الأفضل أن تبقي عندك بعض النقود لحاجات البيت. فقال: يقول المسيح الرباني أن الدين بحاجة إلى المال، فأنا لي أن أبقي شيئا لحاجة أخرى، فما دامت هناك حاجة دينية فلا بد أن ينفق كل شيء في سبيله. وقد ذكر المسيح الموعود عليه السلام بحب وتودد تضحيات بعض الإخوة الفقراء أيضا، فقال: إنني أستغرب من حب وإخلاص يتحلى به أفراد جماعتي، ففيهم أصحاب دخل زهيد جدا مثل ميا جمال الدين وخير الدين وإمام الدين الكشميريين الذين يسكنون قرب قريتي. هؤلاء الثلاثة الإخوة فقراء جدا، ولعلهم يكسبون ربع روبية أو أقل كأجرة يومية، ولكن يتبرعون كل شهر بكل حماس. وقال عليه السلام أيضا: كما أستغرب من إخلاص صديقهم ميا عبد العزيز الذي يعمل محدد أراض زراعية، وقد تبرع ب100 روبية على الرغم من ضيق يده، وقال: أود أن
ينفق هذا المبلغ في سبيل الله. لعل هذا المسكين جمع 100 روبية في غضون عدة سنين، ولكن حماس التضحية في سبيل الله شجعه على ليل رضاه تعالى. أقول: لقد قدمت حادثين للتضحيات المالية من سيرة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وحادثان أو 2 من سيرة أصحاب المسيح الموعود عليه السلام، وهذه السلسلة للتضحيات مبنية على أمر الله تعالى. وملحوظة اليوم أيضا بفضله تعالى في جماعة المسيح الموعود عليه السلام. لقد وهب الله تعالى جماعة المسيح الموعود عليه السلام فهما للتضحيات المالية لم يهبه لغيرهم في العالم، ونرى كل عام مشاهدها التي لا تعد ولا تحصى. ولأن العام الجديد لصندوق الوقف الجديد يعلن كالمعتاد في خطبة الجمعة الأولى في يناير كانون الثاني كل عام، لذا سوف أذكر بعض الأحداث التي تزيد المرء إيمانا للذين قدموا التضحيات المالية في هذا الصندوق. وسأذكر أيضا كيف يكرمهم الله تعالى لقاء تضحياتهم في هذه الدنيا أيضا مما يقوي إيمانهم، وكيف يضحي الناس بكل شوق ويعملون بأسوة الصحابة التي ذكرتها، أن الصحابة كانوا يذهبون إلى السوق ويعملون وما يجنونه يقدمونه في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. نرى مثل هذه النماذج اليوم أيضا. كتب أمير الجماعة في بوركينا فاسو في منطقة وودغو فرع للجماعة باسم كاريكي، والحكومة تمدد أسلاك الألياف البصرية في الأرض قريبا منها. فتكلم خدام هذه الجماعة مع المقاول أن يعطيهم عمل حفر الأرض لكيلومتر واحد، فوافق وعمل الخدام بالجماعة وقدموا ما تقاضوه لقاء ذلك العمل في صندوق الوقف الجديد، وهو 1,000,000 فرنك سيفا، ما يقارب 1250 جنيه استرليني. فهذا الحماس كما قلت لا يوجد في أي مكان غير الجماعة الإسلامية الأحمدية. كيف إن الله تعالى يقوي إيمان الشباب والأطفال ببركة التبرع. أقدم مثالا في منطقة بنفورة في دولة بوركينا فاسو. كتب أحد أعضائها حديثا وقال: كنت أنوي الذهاب للسفر، وكان عام الوقف الجديد على وشك الانتهاء، وفي تلك الأيام نفسها كانت الحقول تحصد، فقلت لأولادي قبل السفر حين يكتمل الحصاد: عليكم أن تتبرعوا عشره في صندوق الوقف الجديد. وبعده سافرت، وبعد ذلك جاء الأولاد بالحبوب كلها إلى البيت ولم يدفعوا التبرع. وحين عدت من السفر فعلمت أن الأولاد أحضروا الحبوب كلها إلى البيت، فقلت لهم: أخرجوا كل الحبوب وأخرجوا منها حصة التبرع. وحين أخرجوا من الحبوب بحصة التبرع وعادوا بقية الحبوب في مكانها لم يكن قد نقص منها شيء. واستغرب الأولاد برؤية هذه أن الحبوب كما هي رغم إخراج التبرع منها. فقلت لهم: إن الله تعالى أراد بذلك أن يخبركم
بأن الإنفاق في سبيله لا يتسبب في نقص المال بل في ازدياده. هذا هو إيمان أولئك الذين هم جالسون على بعد آلاف من الأميال، وهم آمنوا بالمسيح الموعود عليه السلام وعملوا بتعليم الإسلام الصحيح. وهناك واقعة أخرى لإزالة المشاكل وازدياد الإيمان ببركة التبرع. يقول أحد الأحمديين السيد يعقوب من جماعة دبنجو في ساحل العاج: كنت أحمديا منذ مدة طويلة، ولكنني لم أكن منخرطا في نظام التبرع، وكانت حياتي محاطة بالمشاكل دوما. ولكن منذ 3 سنوات أخيرة اشتركت في صندوق الوقف الجديد، فغير الله تعالى بفضله حياتي بعد أن انخرطت في النظام المالي بشكل انتظامي، والآن أولادي يتمتعون بصحة أحسن وتثمر حقولي أكثر من ذي قبل. كيف تنشأ روح التضحية لنيل رضوان الله تعالى في المبايعين الجدد؟ أسلم من المسيحية أحد الأشخاص من ساحل العاج السيد زبلور، وهو أحمدي وحيد في مدينته، ويستمع إلى خطبي بالمواظبة، كما يتابع كثيرا من برامج الجماعة، وقد تقدم كثيرا في الإيمان والإخلاص. وقرأ بعد بيعته كتب الجماعة المتوفرة باللغة الفرنسية، وهو نشيط جدا في التبليغ، وأصبح داعية جيدا. ترك قريته وسكن قريبا من مركز الجماعة، وذلك ليكسب علوم الإسلام أكثر مما يمكن. وفي هذه الأثناء لم يكن يعمل، وهو يبحث عن العمل. كانت زوجته تدخل بعض المبلغ مما يصرف على البيت. حين دعي للتبرع، فبالرغم من الظروف القاسية تبرع ب5,000 فرنك سيفا، وقال: هذا مني ومن عائلتي. صحيح أن ظروفي المالية ليست جيدة، ولكنني لا أريد أن أحرم من بركات التبرع. كيف إن الله تعالى يهب السكينة للمتبرعين؟ كتب أحد دعاتنا من ساحل العاج: تعد مدينة بندوقو مركز الإسلام في ساحل العاج، وفيها مشايخ كثر، وبايع فيها شخص اسمه السيد عبد الرحمن بعد تبليغنا، وكان قد تعرف عن الجماعة من خلال نشرة. يقول السيد عبد الرحمن: كنت أسلمت مع أسرتي من المسيحية قبل 4 سنوات، ولكن قلبي لم يكن مرتاحا. ثم حين عرفت عن الجماعة ذهبت إلى دار تبليغ للجماعة وطرحت بعض الأسئلة، فوجدت الإجابات على جميع أسئلتي وبايعت. يقول: حين بايعت كان شهر كانون الأول ديسمبر، وأخبر الداعية في المسجد أهمية صندوق الوقف الجديد، ودعا الناس ليتبرعوا، وكان في جيبي 1000 فرنك سيفا، فدفعت منها 1000 فرنك سيفا في الصندوق فورا. ومنذ ذلك اليوم غير الله تعالى حياتي وبارك في عملي، والجميع يحترمونني في مكان عملي بما فيهم المسؤولون، وفي راتبي القليل أعيش بركة لدرجة أعيش عيشا سعيدا. انخرط المذكور في نظام التبرع من أول يوم في بيعته. وهناك مثال لمبايع جديد
من إحدى القرى في تنزانيا. يقول السيد جيني بالو من قرية شاتمبا: كنت بخيلا جدا في دفع التبرعات، وكلما كان المسؤولون يذكرونني بالتبرع كنت أقدم أعذارا. إنني أعمل في إعداد الفحم، ولم تكن حالتي المادية جيدة، وهذا أيضا كان من أسباب فراري من دفع التبرع. ولكن حين فهمت موضوع الإنفاق في سبيل الله تغيرت حياتي. وفي هذه السنة حين زرعت الرز، فالحقل الذي كان ينتج 8 أو 10 أكياس من الرز، نفس الحقل أنتج 56 كيسا. هذا كله بسبب الإنفاق في سبيل الله تعالى. منذ أن بدأت دفع التبرعات تغيرت حياتي وتحسنت ظروفي المالية، والآن أبني منزلا من 6 غرف، والسبب لبناء بيت كبير وهو أنني أريد أن يقيم ضيوف الجماعة في بيتي ويشرفوني باستضافتهم كلما أتوا إلى قريتنا. إنه يقدم رضا الله تعالى ودينه حتى فيما ينفقه على بيته، وأصبح الإنفاق من أجل الدين من أولوياته. كتب الداعية في مالي: في أحد الأيام جاء أحد الأشخاص المدعو عبد الرحمن إلى دار التبليغ لنا وقال: أريد أن أبايع. فسألناه: لماذا تريد أن تبايع؟ فقال: كان جدي رجلا صالحا جدا، وكان قد أخبرنا أن الإمام المهدي قد أتى، ومن آياته التي أخبرنا إياه هي أن أتباع الإمام المهدي سيعينونه بمالهم في نشر الإسلام. يقول: حين سمعت إذاعتكم التي تخبر مجيء الإمام المهدي، واستمعت إلى خطب خليفة المسيح أيضا التي يذكر فيها واقعات التضحية المالية، فأيقنت أن هذا هو الإمام المهدي الذي أخبر عنه جدنا، لذا أريد المبايعة. فبايع هذا الشخص ويتبرع بالتزام، وهو منخرط في النظام المالي أيضا. الذين بلغوا في الفقر منتهاه هم أيضا يضحون في أموالهم، والله أيضا يكرمهم بطرق عجيبة ويقوي إيمانهم. كتب أمير الجماعة في كاميا: هناك امرأة السيدة فاطمة جالو البالغة 49 عاما من عمرها، وتقيم في قرية كاندا في منطقة نيامينا ويست. حين دعيت إلى صندوق الوقف الجديد قالت: ليس لدي نقود، ولكن صديقتي أهدتني دجاجة قبل بضعة أيام. وهذا المثال يشبه مثال امرأة في قاديان جاءت إلى المصلح الموعود رضي الله عنه بدجاجة، تقول: لو قبلت الجماعة هذه الدجاجة في التبرع لدفعت بها تبرعا في الوقف الجديد، فتبرعت بالدجاجة نفسها. بعد أداء التبرع قالت: كنت قلقة جدا على عمي الذي كان وحده معيل أهله، وكان مسجونا في السنغال إذ حكم عليه بالسجن ل7 سنوات بتهمة الإخلال بالأمن. فكتبت رسالة لي طالبة الدعاء له، وتقول: بعد ذلك دفعت التبرع، وكانت من بركات التبرع أن بلغني الخبر بعد شهرين أن الدولة قد عفت عنه وأفرجت عنه. وكل من سمع خبر إطلاق سراحه قال: هذه معجزة، إذ ليس هناك أي إمكانية للإفراج في هذه الجريمة. ولما علم عمها السيد أمين جالو أنها قد تبرعت وكتبت للدعاء إلى الخليفة،
وبعدها قد أفرج عنه، تأثر جدا وبايع وانضم إلى الجماعة الأحمدية. والسيدة فاطمة مواظبة على دفع التبرعات الآن، كما تنشر الدعوة وتخبر الناس أنه ببركة التبرع قد أفرج عن عمها الذي كانت قلقة عليه. بفضل الله لا يضرب الأحمديون هذه الأمثلة على عظيم إيمانهم وإخلاصهم في أفريقيا فقط، فقد كتب داعيتنا في أستراليا السيد داود أحمد: هناك فتى يدرس في الجامعة بملبورن، وكان قد دفع ما وعد به من تبرع في صندوق الوقف الجديد، لكن لما ذكرنا الإخوة في الجمعة التالية بالدفع، وعد هذا الشاب بدفع $500 إضافية، ثم دفعها في اليوم التالي. وهذا الشاب يقوم بالعمل بالإضافة إلى الدراسة ويتلقى $530 كل أسبوعين، لكنه يقول إنه تلقى هذا الأسبوع $1230 التي لم يكن يتوقعها أبدا، وهي ليست إلا ثمرة الإنفاق في سبيل الله تعالى. يكتب أمير الجماعة في فيجي عن شاب من جماعتنا في قرية نسروانغا: إنه شاب مخلص جدا ويخدم الجماعة سكرتيرا للمال، ومنذ أن بدأ دفع التبرعات بارك الله في عمله بركة خارقة. وتقول زوجته المسلمة التي كانت مسيحية من قبل: إن هذا كله ثمرة خدمة الدين والتضحية المالية، وإلا فكنا تحت ديون متراكمة تلازمنا باستمرار. هناك جماعة قديمة لنا في منطقة في بنين، ويقول معلمنا هناك السيد حميد المحترم: أهل هذه القرية فلاحون على العموم ويزرعون القطن، وفي هذا العام قطف الفلاحون القطن وجمعوه في مكان واحد ليرسلوه إلى المصنع، وذات يوم شب فجأة الحريق في القطن الذي كان يساوي الملايين، واحترق وصار رمادا، لكن سلم من الحريق قطن شخص واحد كان أحمديا مخلصا. فلما أخبره الناس وقالوا: من المعجزة أن الله تعالى قد حفظ قطنك من الحريق، فأجابهم: إني على يقين بأن الله تعالى قد حفظ قطني لأني أحمدي وأدفع التبرعات شهريا لوجه الله. ويكتب داعيتنا في كونغو برازيل: هناك سيدة باسم مدام عائشة وتعلم في المدرسة الحكومية، جاءت مع ابنها إلى مركزنا يوما وأخبرت أنها في ضيق مالي شديد، وكان من أسباب ضيقها أن زوجها لم يكن يعطيها النفقة، وكما أن الحكومة كانت تأخذ نصف راتبها الشهري كقسط على ديونها، فكانت في قلق شديد أن الحكومة تأخذ نصف راتبها الشهري أقساطا لديونها السابقة، ثم إن زوجها لم يكن يعطيها النفقة. يكتب داعيتنا: لما سمعنا قصتها الباعثة على القلق، نصحناها بكتابة رسالة طلب دعاء إلى الخليفة، كما قلنا لها أيضا أن تواظب على التبرع قدر المستطاع. فكتبت رسالة دعاء للخليفة على الفور، وبدأت تداوم على التبرع من طرفها ومن طرف عائلتها. ولم تمضي إلا أيام حتى بدأ زوجها من تلقائه بدفع أجرة البيت وأجرة رسوم المدرسة لابنها، كما أن أختها الكبرى التي كانت قد استولت على كل ميراث أبيها أرسلت لها 100,000 فرنك سيفا ولأول مرة. فما كان من هذه الأخت الأحمدية إلا أن اتصلت بالمركز هاتفيا وقالت: إن همومي كلها قد زالت ببركة دفع التبرع. ثم جاءت إلى المركز ودفعت من هذا المبلغ الأخير أيضا 10,000 فرنك سيفا أخرى. وكتبت رئيسة لجنة إماء الله بكندا
أخبرتنا فتاة تدرس في الجامعة وقالت ذات مرة حثتني سكرتيرة صندوق الوقف الجديد في جماعتنا على دفع تبرع الوقف الجديد، وقالت لو فعلت ذلك فسوف يكشف الله عنك الهموم والمشاكل كلها. ولم تكن عندي إلا $50 وكان مبلغا كبيرا لي بصفتي طالبة، لكني تبرعت به في صندوق الوقف الجديد. وبعد هذا الإنفاق في سبيل الله بفترة قصيرة أعطتني الجامعة منحة $800، وهكذا أعطاني الله تعالى أكثر من تضحيتي بكثير. وهناك أخ من مصر اسمه عبد الرحمن، وقد كتب في يونيو الماضي غالبا في يوم الجمعة الماضية كانت بحوزة 100 جنيه مصري، فدفعت 50 منها للجماعة، واحتفظت ب50 لنفقات السفر والحاجات الأخرى الضرورية. أنا أقيم بعيدا عن بيتي ومنطقتي حيث لا نصير لي ولا معين إلا الله. في اليوم التالي علمت فجأة أن راتبي الشهري الذي كان يصل متأخرا عادة قد وصل هذه المرة مبكرا، وأن علي استلامه في نفس اليوم، لكني ذهبت بعد يومين لاستلامه فإذ الدولة قد زادت راتبي بنسبة 60%، فقررت أن أدفع في الجمعة القادمة نصف هذا المبلغ أيضا في سبيل الله، فأدعو الله تعالى أن يهبني المتعة في الإنفاق في سبيله. وكتب أحد المسؤولين في الهند السيد سليم خان: ذهبت في زيارة جامعتنا بالسرمبيالا في ولاية جوجرات، واتصلت بأحد الإخوة بالهاتف وأخبرته أننا سنكون عنده خلال ساعة، ووصلنا إليه بعد ساعة. وبينما كنا نتحدث معه إذ جاء شخصان وتحدثا معه وأخذا ثلاجته وذهبا، فقلت لأخينا: ما هذا؟ قال: الواقع أنكم قلتم لي إنكم قادمون ولم يكن عندي مال، وكانت هذه الثلاجة في البيت فبعتها. فقلنا له: لم يكن هناك داع لهذه العجلة، ويمكنك استرداد الثلاجة الآن أيضا. قال: يستحيل أن يأتينا مندوب المركز ونرده صفر اليدين، أما الثلاجة فسوف نشتريها ثانية إن شاء الله. بارك الله في مال هذا الأخ، إنه يقيم في بيت مستأجر ويعمل معمارا، لكنه رغم ضيق يده لم يتردد في الإنفاق في سبيل الله تعالى. وهناك مسؤول آخر في صندوق الوقف الجديد واسمه السيد منور، فهو يكتب: ذهبنا لجمع التبرعات إلى أخ في جماعتنا بسندان بولاية التربرديش، فذكر لنا ضيق يده وقال إن وضعه المالي حرج، فأتوني في الصباح وسوف أنظر في الأمر. وذهبنا إليه في الغد فقال: لم أستطع تدبير المبلغ. انظروا الآن كيف يتمتع الصغار بروح عجيبة للتضحية. كانت بنت هذا الأحمدي الصغيرة تستمع قوله على مقربة منه، فجاءت إليه وقالت له: لقد وعدتني وقلت لي إن البرد يشتد وسوف تشتري لي في الشتاء حذاء، فادفع لهم ما وفرت لشراء حذائي من المال. ثم أصرت الفتاة على والدها أن يعطيها هذا المال، فأعطاها إياه، فدفعته كله في صندوق الوقف الجديد قائلة: أما الحذاء فيمكن أن تشتريه فيما بعد، لكن يجب أن تأخذوا التبرع الآن. لقد أمرت المسؤولين سلفا أن يأخذوا الحيطة في مثل هذه الأسر الفقيرة ولا يأخذوا منهم التبرع، وإنهم أرادوا دفعه، إلا أن بعضهم يصرون على دفع الأموال ويكرهون المسؤولين على أخذ المبلغ منهم، ومع ذلك يجب على الجماعة رعاية مثل هؤلاء المخلصين بعد ذلك. ثم هناك مسؤول آخر في الهند السيد فريد يقول: ذهبت إلى ولاية أتر برديش في جولة لتذكير الإخوة بدفع تبرع الوقف الجديد، فعلمت أن في مدينة ميرت
أسرة أحمدية انقطعت صلتها عن الجماعة منذ سنوات كثيرة. لما وصلنا إليهم وذكرناهم بأهمية التضحية المالية قالوا لن ندفع في صندوق الوقف الجديد فحسب، بل نريد أن نسهم في دفع التبرعات كلها. فوعد بأنه سيدفع التبرع الإلزامي وفق النسبة المحددة على الدخل، إضافة إلى تبرعات الوقف الجديد والتحريك الجديد والتبرع الذي يدفعه كل أحمدي للمنطقة الفرعية التي هو عضو فيها، ثم دفع 15,000 روبية في صندوق الوقف الجديد فورا. وهكذا ببركة صندوق الوقف الجديد تم تواصل عائلات أحمدية منقطعة مع نظام الجماعة. فكما قلت سابقا أيضا مرارا إن التقاعس منا، أي لا يتواصل العاملون مع الأحمديين، وهذا الانقطاع يطول أحيانا، لذا يجب أن ينشط نظام الجماعة بأسره لكي يكون هناك تواصل مستمر مع أبناء الجماعة. لقد قدمت لكم بعض الأحداث التي تخبرنا عن التضحيات بالأموال من أجل الدين، وفي الوقت نفسه تثبت صدق المسيح الموعود عليه السلام، وأن الجماعة الإسلامية الأحمدية صادقة وأقيمت من الله. نسأل الله تعالى أن يزداد الأحمديون إيمانا وإيقانا وتضحية ابتغاء مرضات الله تعالى على الدوام. الآن سأخبركم بإيجاز عن التضحيات التي قدمتها الجماعة الإسلامية الأحمدية في صندوق الوقف الجديد، وعن ترتيب الفروع في هذا المجال. قد انتهت السنة 60 للوقف الجديد في 31 من ديسمبر 2017، ومن أول يناير 2018 بدأت السنة الجديدة وهي 61. لقد قدمت فروع الجماعة في العالم كله تضحية 8,862,000 جنيه استرليني في هذا الصندوق، وهي تزيد عن السنة الماضية ب862,000، فالحمد لله على ذلك. ولا تزال باكستان تحتل المركز الأول في جميع الفروع في الجماعة، والجماعات 10 الأول من البلاد الأخرى غير باكستان من حيث الدفع الإجمالي هي الأولى بريطانيا، والثانية ألمانيا، وهذا على عكس ما كان في التحريك الجديد، والثالثة أمريكا، والرابعة كندا، والخامسة الهند، والسادسة أستراليا، والسابعة جماعة من الشرق الأوسط، والثامنة إندونيسيا، والتاسعة جماعة أخرى من الشرق الأوسط، والعاشرة غانا. فغانا تقدمت كثيرا هذا العام. والبلاد التي رفعت تبرعاتها من حيث العملة المحلية فكانت كندا تحتل المركز الأول، وهي سجلت زيادة ملحوظة. والبلاد التي سجلت إضافة ملحوظة في هذا المجال من الدول الإفريقية فنيجيريا رفعت تبرعها بنسبة 83%، ومالي 55%، وسيراليون 45%، وكاميرون أيضا 45%، وغانا 24%، أي هم جمعوا التبرعات أكثر من السنة الماضية بهذه النسبة. والأصل أن يزداد عدد المشتركين، ومن فضل الله تعالى قد اشترك في صندوق الوقف الجديد بفضل الله تعالى أكثر من 1,600,000 متبرع، و268,000 منهم متبرعون جدد. والبلاد التي حصل فيها هذا التزايد في المشتركين فالأول منها نيجيريا، ثم سيراليون، ثم نيجر، ثم بنين، ثم مالي، ثم كاميرون، ثم ساحل العاج، ثم السنغال، ثم بوركينا فاسو، ثم غامبيا، ثم غيني بيساو، ثم كينيا، ثم تنزانيا، ثم زيمبابوي. فهذه البلاد سجلت إضافة ملحوظة. للصندوق الوقف الجديد قسمان، هما المتبرعون البالغون والمتبرعون الأطفال. وفي قسم الأطفال كان في الماضي نشاط باكستان وكندا فقط، وفي هذا العام انضمت إليهما
أستراليا أيضا. أما في تبرع البالغين فتحتل لاهور المركز الأول من بين الفروع في الجماعة في باكستان كلها، ثم ربوة، ثم كراتشي، وبعدها تأتي محافظة إسلام آباد، ثم راولبندي، ثم جوجراوالا، ثم سرغودا، ثم ججرات، ثم عمركوت، ثم حيدراباد، ثم ميرپور خاص، ثم دير غازي خان، ثم كوتلي في كشمير الحرة، ثم كويتا. والجماعات العشرة الأول من حيث الدفع الإجمالي في باكستان هي مدينة إسلام آباد تاونشيب، گلشن إقبال كراتشي، سماناباد لاهور، مدينة راولبندي، عزيزاباد كراتشي، ديلي جيت لاهور، مغلپورا لاهور، مدينة سرغودا، ومدينة دير غازي خان. أما في مكتب الأطفال فتحتل لاهور المركز الأول، ثم كراتشي، ثم ربوة. أما مراكز المحافظات في هذا القسم فالأول هي سرغودا، والثانية راولبندي، والثالثة ججرات، والرابعة فيصل آباد، والخامسة حيدراباد، والسادسة نوريوال، والسابعة دير غازي خان، والثامنة كوتلي في الكشمير الحرة، والتاسعة شيخوبورا، والعاشرة بدين. أما بالنسبة إلى الدفع الإجمالي في الجماعات العشرة الكبيرة في بريطانيا هي وستر بارك، مسجد فضل، وبرمنغهام ساوث، جيلينغهام، برمنغهام ويست، نيو مولدن، السابعة غلاسغو، الثامنة إسلام آباد، التاسعة باتني، والعاشرة هيز. ومن حيث المناطق فالأول هو لندن B، ثم لندن A، ثم ميدلاند، ثم نورث إيست، ثم ميدلسكس، ثم ساوث لندن، ثم إسلام آباد، ثم إيست لندن، ثم نورث ويست، ثم هارتفوردشير، ثم سكوتلاند. وترتيب الفروع العشرة الأول في أمريكا هو كالتالي: سيليكون فالي، سياتل، ديترويت، سيلفر سبرينغ، سنترال فيرجينيا، بوسطن، لوس أنجلوس إيست، ثم دالاس، ثم هيوستن نورث، ثم أورال. أما ترتيب الإمارات المحلية الخمس الأول في ألمانيا من حيث الدفع الإجمالي فهو كما يلي: الجماعة الأولى هي جماعة هامبورغ، ثم فرانكفورت، ثم فيسبادن، ثم غروسجراو، ثم مورفيلدن، وولدورف. وترتيب الجماعات العشرة من حيث الدفع الإجمالي في ألمانيا هو رويدرمارك، نويس، مهدياباد، نيدا، فريدبورغ، غوبلينز، فلورنسهايم، فاينغارتن، بينابرغ، لانغن. والولايات الخمس الأولى في كندا هي وون، ثم كالغاري، ثم قرية السلام، ثم برامبتون، ثم فرانكوفر، ثم ميسيساغا. وترتيب الجماعات العشر الكبيرة الأول هو كما يلي: الجماعة الأولى هي دارام، ثم أدمنتون ويست، ثم ساسكاتون ساوث، ثم وينزر، ثم برادفورد، ثم ساسكاتون نورث، ثم مونتريال ويست، ثم لودمينستر، ثم أدمنتون إيست، ثم إبدفورد. خمس جماعات في كندا في مكتب الأطفال هي جماعة دارام تحتل المركز الأول، ثم برادفورد، ثم ساسكاتون ساوث، ثم ساسكاتون نورث، ثم لودمينستر. والإمارات الخمسة الأول من حيث مكتب الأطفال في كندا هي قرية السلام، ثم كالغاري، ثم فانكوفر، ثم ويسترن. ترتيب الولايات في الهند من حيث جمع الدفع الإجمالي هو محافظة كيرالا تحت المركز الأول، وتليها جمو كشمير، ثم تلنغانا، ثم كرناتاكا، ثم تامل نادو، ثم أوريسا، ثم ويست بنغال، ثم البنجاب، ثم أتور براديش، ثم مهاراشتر. أما الفروع العشرة الأول في الهند فهي تحتل جماعة كاليكت، ثم حيدراباد، ثم باتا بريام، ثم قاديان، ثم كالكوتا، ثم بنغلور، ثم كانون تاون، ثم بنغادي، ثم كارولاي، ثم كورونا غابلي. وترتيب فروع الجماعة في أستراليا هو: الأول كاسل هيل، ثم بريسبن لوغان، ثم مازدن بارك، ثم ملبورن لانغورن، ثم بيرويك، ثم بيرث، ثم بلامتون، ثم بلاك تاون، ثم إدلتون ساوث، ثم كامبرا. والجماعات الأخرى في مكتب الأطفال في أستراليا هي بريسبن لوغان، ثم بيرث، ثم بريسبن ساوث، ثم ملبورن، بيرويك، إدليد ساوث، ملبورن لونغورن، بلامتون، كاسل هيل، مازدن تاون، ماونت ديترويت.
نسأل الله تعالى أن يبارك في جميع أموال المضحين ونفوسهم بركات لا حصر لها، ويزيدهم إيمانا وإخلاصا، وأن يجعل كل واحد منهم يبتغي رضوان الله تعالى في قوله وفعله. والآن بعد صلاتي الجمعة والعصر سأصلي صلاة الحاضر على المرحوم العزيز علي جوهر منور ابن السيد وجيه منور المحترم من أولدشارت في بريطانيا، فقد توفي في حادث مرور في 23 من ديسمبر الماضي قرب مدينة كولون خلال رحلته إلى ألمانيا، إذ تمزق الإطار الخارجي لسيارته التي كانت تسوقها والدته. كان عمره 5 سنوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان المرحوم من المنذورين من قبل أبويه الجماعة. كان جده منور حفيظ المحترم من ناروال، وكان قد سمى حفيده باسم والد جدي حضرة علي جوهر المحترم الذي كان من صحابة المسيح الموعود عليه السلام، وكان من أول أحمدي في عائلته. أما جد المرحوم من قبل أمه السيد محمد عزيز المحترم فكان من حيدراباد دكن. والدة المرحوم علي السيد نصر جها تعمل ضمن الفريق المترجم الملخص لرسائله الإنجليزية، وهي التي كانت تسوق السيارة عند وقوع الحادثة، وكانت أمها أيضا تجلس بجنبها، وهي أصيبت بجروح وتعالج في المستشفى. شفاها الله ومتعها بالصحة والعافية، وألهم والدي المرحوم الصبر والسلوان، فقد تحملا الصدمة بكل صبر، وخاصة الأم. أما المرحوم فالأولاد هم أبرياء، ومن المؤكد أن الله سبحانه وتعالى يدخلهم الجنة فورا، ونسأل الله تعالى أن يوفق الوالدين ويهب لهما نعم البديل. فبعد الصلاة كما قلت سابقا سأصلي الجنازة بما أن الجثمان موجود هنا، لذا سوف أخرج من هنا. أما أنتم فسوف تشاركون في الجنازة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله